السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بالاخوان كاملين. الاخوان، جيت نهضر لكم على واحد الموضوع ضروري اليوم نهضروا عليه، وكنتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخر، وفي اخر الفيديو ملي تسمعوا كلشي تحاولوا تبارطاجيو. الله يجازيكم بخير الاخوان، بارطاجيو هذا الفيديو، بارطاجيو بزاف وكثروا من البارطاج باش يوصل هذا الشيء هذا للاخوان ديالنا كاملين اللي كاينين هنا في اسبانيا في اي بلاصه. وصلوا لهم هذا الميساج، الله يرحم لكم الوالدين. انا ماشي تنقول لكم بارطاجيو باش انا نتشهر ولا باش انا نبان، ولا اي واحد ماشي بارطاجيو غير بالبارطاج العادي، بارطاجيو حتى انت. خرج دير واحد الفيديو وصوروا لوحو في فيسبوك ديالك، ولا لوحو في انستغرام ديالك، ولا لوحو في تيك توك ديالك، ولا لوحو في فيسبوك، في اليوتيوبرز، ولا اي حاجه. المهم بارطاجي غير توصل المعلومه، ولا غير كتب، ولا غير سميتو باش توصل المعلومه، باش تكون كلشي وصلت ليه المعلومه. مؤخرا الاخوان داروا بزاف ديال الوقفات اللي كيطالبوا يعني كيطالبوا بالتسويه، التسويه ديال الاوراق المهاجرين غير النظاميين. ولكن الاخوان النظاميين الغير نظاميين ما تيخرجوش لهذ الحملات هادو، ولهذا كنطالبوا من الاخوان وتنقولوا لهم هذا هو المومينتو بيرفيكتو باش تخرجوا للشارع. هذا هو الوقت المناسب باش تخرجوا للشارع، لان اسبانيا اعترفت يعني بواحد الخصاص مهول عندها سميتو، لهذا يعني دارت عقود ديال العمل لدول العالم الثالث، او يعني الدول غير الاوروبيه اللي خارجه من سميتو. دارت لهم يعني دارت العقود ديال العمل باش يجيو الناس من برا. علاش هاد العقود ديال العمل هادو ما يتعطاوش للمهاجرين غير نظاميين كاينين هنا اللي خدامين في النوار يعني، وكيخدموا خايفين، ونهار سيمانه خدامين وسيمانه ما خدامينش، شهر خدامين وثلاثه شهور ما خدامينش؟ علاش ما تعطاش هاد الفرص هادي؟ علاش ما تعطاش لهاد المهاجرين غير النظاميين اللي كاينين هنايا ويسويوا الوضعيه ديالهم ويخدموا بطريقه نظاميه؟ علاش هادشي هذا ما يكونش؟ المهم الاخوان، هذا هو الموضوع اللي غنهضر لكم عليه اليوم، وما غنطولش، غنحاول ما نطولش بزاف، وتبعوا معايا الهضره اللي غنقول لكم وبارطاجيو هذا الفيديو هذا. الاخوان، حنا كنعانيو الويلات وكنخدموا في النوار وكندعموا يعني وكندعموا بزاف ديال القطاعات هنا في اسبانيا، لان الا ما كانش المهاجر غير النظامي راه ما غاديش، راه اسبانيا كنقول لكم راه فيها واحد العجز كبير من جهه اليد العامله. وهذا المهاجر غير النظامي راه هو اللي هاز اللي هاز بزاف ديال القطاعات، بحال القطاع البني. يعني كاين قطاع في البني، وبالاخص الشركات الصغرى والمتوسطه، يعني المقاولين الصغار والمتوسطين راه كيخدموا غير بالمهاجر غير النظامي. راه باش نقول لكم ونكونوا واضحين، ما نجيوش ندرقوا الشمس بغربال كما تيقولوا يعني. والقطاع اللي فيه بزاف ديال المهاجرين غير النظاميين هو القطاع الفلاحي او القطاع الزراعي، وهذا الشيء هذا تنعرفوه كاملين، وهذا الشيء هذا ما كيتخباش وما كيتدرجش، هذا الشيء كيعرفوا كلشي، كيعرف هذا الشيء هذا يعني. ما هاد الهضره هادي عارفينها الناس كاملين ومتيقنين بان القطاع الزراعي او القطاع الفلاحي كيخدموا فيه غير المهاجرين غير النظاميين بكثره، وقليل اللي ما كيخدمش المهاجر غير النظاميين. الاكثريه راهم كيخدموا المهاجر غير النظاميين وكيستغلوهم، ماشي غير كيخدموهم، راه كيخدموهم بواحد الاثمنه اللي يعني طايحه، لاقينهم يعني ما عندهمش الاوراق، يعني عندهم اسباب وكذا وهذه باش يستغلوهم كما بغاو. وكاينين قطاعات اخرين اللي قلال ماشي بزاف فيهم الناس، وبالاخص القطاع الاخر هو العاملات ديال المنازل. العاملات ديال المنازل تا هما كاينين بزاف كيخدموا بالاوراق، لان ما كاينش اللي غيجي يكونترولي واحد الدار واش فيها ولا ما فيهاش، فهمتوني؟ المهم هادشي اللي بغيت نقول لكم الاخوان، يعني حاولوا نبارطاجيو هذا الفيديو هذا، نبارطاجيو هذا الكلام هذا، نبارطاجيو هذه المعلومات باش توصل لاكبر عدد. علاش ما نخرجوش كاملين للشارع وندوا بهذه الوضعيه ديالنا؟ علاش ما نخرجوش كاملين؟ علاش ملي كانوا المظاهرات كنتوا نتوما مخبين وما بغيتوش تخرجوا؟ انا بغيت نفهم علاش. يعني علاش واحد غير نظامي اشنو خايف يردوك للبلاد؟ علاش خايف؟ ما فهمتش. وهاد الوقفات هادو كيكونوا يعني مرخص له بالترخيصات قانونيه، من يعني كيعطيهم الغوبيرنو ديال اسبانيا، يعني كيعطيوهم جهات مختصه في الجهات اسبانيا مختصه في هذا الشيء هذا، ماشي كيجيو ويخرجوا باش يديروا اعمال شغب ولا، انما انت كتخرج كطالب بالحق ديالك، كتندد بالوضعيه الكارثيه ديالك اللي كتعيشها في اسبانيا، كتندد بزاف يعني بزاف ديال المآسي وبزاف ديال
الاشياء اللي هي يعني كتمسك بالحياه ديالك في اسبانيا، كتندد يعني بالوضعيه الانسانيه ديالك اللي كتعيشها انت كمهاجر غير نظامي في اسبانيا، وما كتديرش يعني شي حاجه اللي خارج الاطار، خارج القانون او خارج يعني ولا كتمس بالدوله الاسبانيه. المهم انت كتخرج دير غير الحق ديالك. علاش ملي كتجي الحمله، ملي كتجي الوقفه، او كتجي واحد المظاهره، او كتجي هذه، انت كتبقى ناعس في الدار ديالك، ولا كتمشي تخدم ب 30 الاورو ولا ب 25 الاورو ديال النهار ديالك كتمشي تخدم بها، وكتخلي الحاجه اللي هي مهمه كتخليها تما. علاش ما تخرجش؟ علاش ما تخرجوش وتندوا بهاد الحوايج هذا؟ علاش ما تخرجوش حتى نتوما وتفرضوا الوجود ديالكم؟ حيت الا كانت واحد المظاهره ديال 200 او 300 واحد او 400 واحد خارجه في واحد المدينه، راه كيعطيو لها الحساب. ماشي بحال واحد العشرة ولا 20 كيبقاو يضحكوا عليهم كيقول لهم هذا حماق، هذا بيجيبوا التسويه بهاد 10 ولا 20. وحنا شفنا مؤخرا اخر مسيره درناها المطالبه بالاوراق، المطالبه بالتسويه، وهذه جاو فيها ما عرفش واش 10 الناس ولا 15 الناس. هادو غيضحكوا علينا، هادو راه هاد الناس هادو ملي غيشوفونا حنا 10 ديال الناس دايرين مسيره غيشبعوا لنا بالضحك، ما غيعطيونا لا اوراق لا والو، غيعطيو لنا الضحك. هذا علاش الاخوان الله يجازيكم بخير، الله ييسر لكم الامور ديالكم وتحل المشاكل ديالكم ان شاء الله. خرجوا للشارع ملي يكون شي مظاهره وهذا. وهذا نداء حتى الجمعيات اللي جالسين ناعسين، الله يجازيكم بخير. الجمعيات النظاميه اللي كاينين، الجمعيات بالقوانين ديالهم بالليغاليز ديال يعني سميتو ديالهم، حاولوا تاخذوا بيرميسيونات ديال الخراجات وتمشيو عند الناس حتى هما تقولوا لهم يلا تخرجوا تناضلوا الحقوق ديالكم. ونتمنوا من الله كل شيء التعاون بيناتو، ويكون ان شاء الله شي نتيجه، او يكون ان شاء الله واخا غير الفرج، واخا غير تفرج من شي جهه، يعني غير شي حاجه تحيد ولا شي حاجه تنقص، حتى كما كنقولوا الا ما كانش تسويه شامله. لاننا ما كنشوفوش الناس ديال هاد يعني هذا المهاجر الغير نظامي اللي كاين ناعس دابا ما غيجيبش التسويه النظاميه، يعني ما غيجيبش واحد التسويه شامله. وانا تنقول لكم بصراحه وبكل صراحه، ما الا بقينا بحال هكا راه ما عمرها غادي تكون هاد التسويه، وما عمرنا غادي نحلموا بها الا بقينا ناعسين. الناس يعني باش تعرفوا واحد القضيه، شي في ديك التسويه ديال 2004 او 2005 اللي دارت، هذيك راه الناس اعتصمات فيها، والناس خرجوا في مسيرات، والناس مشاو من برشلونه حتى لمدريد، مشاو على الرجلين ديالهم، مشاو مسيرات على الرجل، ومشاو غاديين معاهم البوليسيه وغاديين معاهم سميتو. وهذا الشيء هذا سولوا عليه باش تعرفوا، يعني راه ما جاوش وداروا ديك ما جاوش وداروا ديك المسيره، ما جاوش وداروا ديك التسويه غير هكاك، يعني غير نزلوا وقالوا اراو نديروا التسويه المهاجرين غير النظاميين. وانما جات يعني الناس خرجوا وتضامنوا وجاو كاملين داروا حملات ووقفات، لان كانت اعتصامات وكانت خرجات، وكانت في الميريا وكانت هنا في برشلونه وفي مدريد وفي كاع الدول تجمعوا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صافي انا راه حماق لي مع هذا الموضوع هذا. قلت لكم في كاع المدن خرجوا وناضلوا باش جات ديك السويه. المهم ما نكثرش عليكم بزاف، بعض الناس ويتضامنوا مع الاخوان ديالهم الغير نظاميين، وحتى الغير نظاميين يفيقوا من الناس ويخرجوا يناضلوا على رؤوسهم وعلى الحقوق ديالهم. المهم السلام عليكم ورحمه الله. كان معكم الاخ ديالكم موسى، تبارك الله عليكم كاملين وشكرا لكم.